يا حظ كثر العنا وش هو علشانه، وش هو مصيري معك في وقتي التالي. من ضيقة الصدر كني وسط زنزانة، لي عام واكثر وانا متغير حالي، نفسي على الخايع الممطوره ولهانه عن زحمة الناس ودي بالخلا الخالي. تغيب عني هموم القلب واحزانه، لا غاب عن تغطية الرسالة جوالي وتوان كالجيب للمطراش مليانة. لكن وين الخوي اللي على بالي، اللي يصول الصداقة معه من صانه، ما هم مرة رخيص ومرتنا غالي. بيني وبينه صداقة ود وميانه، وان ما تهيأ قطعة الفرجة الحالي. ما دام نفسي على المنهاج نشطانه، بهدي لها جل وقتي وارخص ريالي. اقطع فجوج الخلا واشوف حيانه، واسج في كل خبت ما بها زوالي. الخبت عندي ولا السوده وشيبانه، خصنا اللي جيت روضنا نبته اشكالي. وسمع طير الحمامة في كوس الالحانه، وشمس العشي مالته وخلفني اظلالي. وارتاح لرخى ظلام الليل جنحانه، وجرت جمر المنارة تحت معمالي. اسج واسري فكري واطلق عنانه، يحلالي الليل والتفكير يحلالي. افكر بصنع رب الكون سبحانه، ويمضي بي الوقت وانا دال هنا سالي. ومن بعض الاوادم صخر لسانه، المجالس اهل الخنا والقيله، والقالي زي الهبليس عرض فلانه وفلانه، يبهت ويهتك عسى ما فالهفالي. صحيح بعض المجالس ما لها خانه، والبعد عنها بجو الوحدة اشوالي. تغيب عني هموم القلب واحزانه، لا غاب عن تغطيه رسال جوالي.